معضلات الوطن المستفحلة تغوص عميقا، والتي تتطلب الوقوف عندها ومواجهتها، ونتعهد أننا سنواصل النضال. ولديك أنت أيضا القدرة والقوة على إيصال صوت أكثر من 40 مليون باستخدام وسم واحد: أورومو بروتست. في كانون الأول 2016 اندلعت مظاهرات وأحداث مشابهة لتلك التي تحصل الآن بسبب توسيع حدود العاصمة وطرد أفراد من شعب الأورومو من أرضهم. نحن لن ولم نتمنى تكرار تلك الأحداث، لكنها حدثت ولا تزال مستمرة، وها نحن هنا نقف على عتبتها. وخلال الثواني القادمة سنخبرك بالتحديد ما الذي حصل. في ليلة 29 من حزيران في العاصمة أديس أبابا المعروفة بفنفنة لشعب الأورومو، اغتيل فنان الثورة المغني الشهير هاجالو هنديسا، الذي برز كصوت سياسي قوي لشعب الأورومو، وكان كالشوكة في عيون الحكومة الإثيوبية القمعية المتعاقبة. كانت مواويله وأغانيه تتغنى بالحب والوحدة والحرية السياسية، والتي كان يصيغ كلماتها بيسر في موسيقاه وتطربنا وتلهم معجبين. وبالرغم من عدم اتضاح الجهة التي وقفت خلف مقتل فنان الثورة الشاب هاجالو هنديسا، لكن هناك الكثير من الأشياء التي نعرفها. قبل أسبوع فقط من اغتياله أجرى هاجالو هنديسا مقابلة على شبكة أورومو الإعلامية المعروفة باسم OMN، حيث عبر عن قلقه الصادق بخصوص الحكومة الأثيوبية الحالية، وشارك الحقائق المقموعة حول منيلك الثاني بوضوح شديد، وألقى الضوء على الحقائق التاريخية للتاريخ الحقيقي لإثيوبيا. موسيقى هاجالو بمثابة الموسيقى التصويرية التي كانت تصاحب الأورومو خلال احتجاجاتهم في عام 2016. أغانيه تعبر عن إحباط شباب الأورومو وحلمهم بوطن جميل، وتذكير مستمر للأورومو بأن لديهم الحق في تقرير مستقبلهم. داهمت القوات المسلحة مقر الشبكة الأورومية الإعلامية بعد يوم واحد من وفاته، واعتقلت جميع الصحفيين والعاملين فيه. قتل أكثر من 100 شخص على أيدي قوات الأمن خلال 3 أيام، مع إغلاق الإنترنت والهاتف على الفور. من المستحيل معرفة ما يحدث حقا في البلد. ولفهم معنى كل هذا حقا نحتاج إلى إعطائكم المزيد من المعلومات حول أنشطة الحكومة الإثيوبية منذ تولي أبي أحمد القيادة في نيسان 2018. أشاد بإصلاحاته الأولية وحصل على جائزة نوبل للسلام بعد فترة وجيزة من احتفالات الأمة والعالم بجهوده، وبدأت الأمور تتغير. تم اعتقال تعسفي لقادة المعارضة الذين لديهم وضع قانوني للعمل في إثيوبيا، ولا يزال قيد الاعتقال حتى هذه اللحظة. وتم إنشاء المراكز العسكرية وإعطاء الضوء الأخضر لقتل المدنيين في ولدكة وجوجي وبورنا وجميع مناطق أورومو. وهذه النقطة التالية هنا مهمة حقا بالنسبة لك لفهمها. في بلد من المفترض أن يكون هناك اتحادا دستوريا ومتعددا للجنسيات، حل أبي أحمد الهيكل الحكومي المتعدد الجنسيات، وهذا بمثابة تطور مغلق للغاية للأوروميين ولجميع الجنسيات والقوميات في إثيوبيا الذين يسعون إلى حكم ذاتي وتقرير مصيرهم الحقيقي. ما علينا أن نتذكره هو أن أبي أحمد ليس زعيما منتخبا، وقد بذل القليل من الجهد لضمان انتخابات حرة ونزيهة منذ تعيينه. وفي هذا السياق وسياق إثيوبيا التي شهدت سابقا مقتل الآلاف من الأورومو، نؤكد أن هاجالو اغتيل. لا يزال أكثر من 40 مليون شخص في حالة صدمة وحالة حداد. ولزيادة الإهانة للمظلومين قتل الجيش خال هاجالو وصديقه بعد يوم من مقتله. وهذا ما يحدث في إثيوبيا الآن، ويجب علينا أن نولي اهتماماتنا. قادة حزب المؤتمر الأورومو الفيدرالي جوهر محمد وحمزة بورنا وبكلا جربة وما لا يقل عن 35 من القادة النشطاء والصحفيين محتجزون الآن من دون ارتكاب أي جريمة. في سجن ماكلاوي، السجن السيء السمعة الذي قال عنه أبي أحمد أنه أغلقها وحوله إلى متحف كجزء من إصلاحاته الأولية، يتم احتجاز هؤلاء القادة حاليا هناك. ونعلم أنهم تعرضوا جميعا للاعتداء الجسدي أثناء الاعتقال، وأن جوهر محمد في إضراب عن الطعام وبكلا مريض جدا. مواطنان أمريكيان رضوان أمان ويوسف بشير معتقلين.
ولا زلنا لا نعرف مكانهم. توقعنا جميعا أن تتم عملية حوار وطني ومصالحة وطنية عندما تولى أبي منصبه. كان يمكن أن يحدث، وكان يمكن أن يغير مسار إثيوبيا إلى الأبد، لكنه لم يفعل. وفي ضوء هذه اللحظة بالنسبة لأورومو وكل دولة وجنسية أخرى في إثيوبيا مطالبنا واضحة: تحقيق خارجي مستقل في اغتيال هاجالو هنديسا، الاستقالة الفورية لرئيس الوزراء أبي أحمد، إنهاء عمليات القتل خارج نطاق القانون ضد المدنيين، الإفراج عن جميع السجناء السياسيين، انتخابات حرة ونزيهة في عام 2020، رفع الحجب عن الإنترنت وإعادة تشغيل الخطوط. وأخيرا نطالب المجتمع الدولي بفرض عقوبات فورية على إثيوبيا إذا لم يتم تلبية هذه المطالب. لن نرضى بعد الآن عن الانتصارات الرمزية والمعنوية. نحن الأورومو نطالب بالعدالة الحقيقية. أنا من الأورومو. نحن من الأورومو نقف مع احتجاجات الأورومو. ماذا